عجبتني وهي ناس خوش ناس. ورا ما رحت شفت البنيه، البنية دخلت قلبي وقلت هي هاي صدق اللي يحبها قلبك ولازم يصير شريكة حياتك. وبنيه صغيرة وفرق كان بيناتنا تقريبا 13 سنه، وهي كانت بنيه صغيرة وحلوه وما تعرف لا تقرا ولا تكتب ولا لها بسوالف التليفون ابد. فلقيت الانسانة اللي كنت ادور عليها، والحمد لله والشكر. ورا ايام رحت خطبتها للبنيه وصارت من قسمتي. ورا فترة ما طولنا فترة الخطوبة وتزوجنا، وكانت حياتنا كلش حلوة وسعيدة ومتفاهمين الى درجه ما تنوصف. بفترة من الفترات اني دوامي خارج محافظتي، فكنت دوامي ما يقارب اسبوع بيومين او 14 يوم باسبوع، يعني دوامي كان كلش نحس وما اقدر اشبع من اهلي ابد. ورا فترة من الزواج سنة وشهرين اجتني فكرة انه اخذ تليفون، لان الصراحة انا بهذا الوقت البنية دخلت قلبي مو شلون ما.